بصفتي برلماني كنتنازل على التعويض ديالي، وكنطالب من رئيس مجلس النواب بدل ما ناخذوا التعويضات ديال شهر فبراير كبرلمانيين نوجهوها لخوتنا وولادنا وبناتنا المتضررين من فيضانات الشمال. هاد الناس اللي كيعيشوا وضعية صعبة في القصر الكبير ومدينة العرائش وجماعات ومناطق مجاورة بسبب الأمطار الغزيرة والفيضانات اللي ضربات المنطقة، واللي خلات آلاف العائلات تخرج من الديور ديالها وتفقد الممتلكات ديالها وتعيش مخيمات تحت إشراف السلطات والفرق الأمنية والمدنية. هاد الفيضانات كتتطلب منا وقفة تضامن حقيقي مع هاد الناس اللي تشردوا ما بين عشية وضحاها. طبعا هذا ماشي إشهار، ماشي حملة انتخابية ولا باش نطلعوا ال buzz، هذا إحساس حقيقي نابع من قلب يحس بمعاناة المغاربة ويقدم أقل ما يمكن أن يقدمه. هذا الشيء للأسف هو.